aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo اللي je pense غادي تعجبكم حيت نتوما اللي كنتو كطلبوها لي depuis hyper longtemps كما شفتوا في المينياتور وفي التيتر. اليوم غادي نهضروا على احسن المسلسلات اللي شفتهم في نتفليكس، احسن لي سيري اللي شفت sur نتفليكس. راكم عارفين je suis une fanatique, je suis une grande fan de séries. عندي نتفليكس ديما مطلق في الدار، سواء كنت كندير الميناج ولا جو بوس ولا غير كنتفرج نتفليكس ديما مطلوق، ديما بادي عرام تاع لي سيري، ديما كنتفرج. دونك فوالا جو بونس كو جو سوي جو ميستيم اسي كالي سور لو سوجي و ديما جيشونج افيك فو سور انستغرام كنقول لكم عطوني لي سيري وكنعطيكم حتى انا دي سيري اكسترا. كتب لي غادي يعجبكم الحال الا فريمون درت لكم اون فيديو اللي غادي تبقى عندكم هنايا سور يوتيوب اللي كنهضر لكم فيها على احسن لي سيري اللي شفتهم سور نتفليكس. نتفليكس تقريبا ساليتو تفرجت في كاع لي سيري اللي ممكن ليا انني نتفرج ليهم، بزاف عجبوني بزاف، ما حملتهمش بزاف، كملت بزاف ما كملتش. المهم سا ديبون دي سيري. واليوم ان فيت غادي نجي نقول لكم لي سيري كي مون فريمون ماركي اللي عجبوني بزاف واللي كنصحكم انكم تفرجوا فيهم. الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو ليا لايك للتاس كومنت باش تقولوا لي اشنو هما نتوما لي سيري اللي تفرجتوا فيهم، شنو هما الراي ديالكم على لي سيري اللي غادي نذكر في الفيديو، اشنو هما لي سيري اللي تنصحوني بهم الا شفتوني مازال ما تفرجتش فيهم اكسترا. دونك فوالا انا عزيز عليا فريمون نهضر معكم او كومونتير نكريو ان بوتي ديبا ونهضروا مع بعضياتنا اكسترا. شاركوا القناه الا مازال ما شاركتوش ليها، تابوناو باش نكبروا هاد لا فاميلي هادي ديالنا. اي دوكو سي بارتي ندوزو نيشان لا فيديو. اي وي كيما شفتوا انا لابسه سروال البيجاما وان غرو بول رول حيت هاد الايامات الكز البرد، وقلت سي نتفليكس كوكونينغ تشيل علاش نصدع راسي ولبس كيكشوز هذا نبقاو في لونيفير ديال الدار وديال البيت وهذا وداكشي شالوغو. دونك فوالا جيسبر لا فيديو تعجبكم. سي بارتي ندوزو لي سيري. ما غاديش نقولهم بالترتيب ديال اللي عجبتني كثر واللي ما عجبتنيش كاع باسكو فريمون صعيب عليا فاش كتعجبني اون سيري كتعجبني وصعيب عليا ندير الترتيب. مي وحده من لي سيري اللي المان فريمون ماركي وتستاهل اني نهضر عليها اون بروميير حيت سي اون اكسيلونت سيري. سي اون سيري اللي الصراحه ما يمكنش ما تعجبكمش. بزاف الناس شافوها وطرات كاع بوليميك على هاد لا سيري هادي وراها معروفه وما كاينش واحد ما كيعرفهاش. سي لا سيري كاسا دي بابيل. Impossible, c'est quoi? La Fabrique nationale de la monnaie est timbre. Il est fondamental que la police ne se doute absolument pas de ce qu'on prépare. Mais il faudra faire très attention. Si jamais il y a une seule victime, on dit au revoir à notre image de Robin des Bois et on redevient simplement une bande de fils de pute. La série de Casa de Papel تفرجت فيها كي خرجت la saison 1 la saison 2 en espagnol. C'est une série اللي واو زعما فريمون تبارك الله على الناس اللي l'ont réalisé. ما حيت l'histoire، ما حيت les acteurs، ما حيت les décors، ما حيت كلشي. C'est une série qui est excellente. La Casa de Papel pour les qui connaissent pas, c'est une série en fait qui va parler de braquage. C'est واحد الجروب تاع بحال سوا ديزون مجرمين بنات ودراري اللي غادي يتلاقى بواحد السيد سميتو البروفيسور اللي هو il a établi un plan de braquage parfait. ما فيه aucune faille. دونك هما غادي يمشيو لا كاسا دي بابيل دوكو لا ميزون ديال لا موني فين كيديروا فين كيطبعوا الفلوس وغادي يفون ايسيو يفون دوكو لا براكي وغادي يبقاو بزاف تاع الايامات في ديك لا ميزون ديال لا موني وغادي يطراو بزاف تاع لي تروك مع البوليس مع هذا. سي ان جور دو سيري اللي انا ما عمر كان كيتحب لي بلي غادي يعجبني باسكو في الاصل ما موالفاش كنتفرج في لي سيري هكا بوليسيير اللي فيهم لاكسيون اكسيتيرا. Je suis pas très série بحال هكا، انا عزيزه ديال لي سيري اللي فيهم دو لا رومانس فيهم اون هيستوار هيستوريك بحال دابا غاين بحال دابا دي تروك بحال هكا. هادي واعره جو لي ريفو 3 فوا لي 2 سيزون. لا انا مهدي اون لا ادوري ماما عدتها البارح مهدي مشى دار على قال خالتي تفرجي لا سيري زوينه بزاف. جو فو لا كونساي ا 1000%. Deuxième série اللي غادي نهضر لكم عليها هي لا سيري سابرينا لي زافونتور دو سابرينا. Sabrina. Acceptes-tu de renoncer au chemin de lumière pour suivre le chemin de la nuit et ce, où qu'il te mène? Je peux pas faire ça. Tu n'as pas le choix. Les aventures de Sabrina c'est une série اللي زوينه عجبتني وإلا عقلتو فاش كنا صغار مي بور الناس اللي كانوا كيتفرجوا في دوزيام اكسترا كانوا كيديروا لنا لي زافونتور دو سابرينا في دوزيام. عرفتو ديك لا بوتيت ابرونتي سورسيير اللي كتكون مي هيومان مي سورسيير كتكون عايشه مع سي طونط في واحد الدار وكتكون كتبغي واحد كيبقى معاها سميتو ايرفي داكشي. ايوا هو هذا غير هو هاد المره سي سيري افيك دو فري بيرسون. سيري واعره
ساليتها دابا malheureusement كنتسنى في ابريل غادي تخرج لا نوفيل سيزون و جي ات انها تخرج باسكو فريمون سي سيري لي زوينه. Ça parle de sorcellerie, ça parle de magie noire. كاين بزاف ناس ما عندهمش يعجبهم هاد لو ستيل هذا دو سيري. سي une série un peu كي نقول لك un peu glauque, un peu داك l'ambiance. ماشي elle est pas terrifiante ماشي كتخلع مي كوميم كتبقى شويه هكا سسبانس كتبقى تقول ناري بهذا حتى شويه تاع داكشي تاع ساتانيزم اي تو. C'est une série qui est vraiment zouina. Ça parle de magie noire, etc. C'est tout un autre univers. C'est l'univers de la sorcellerie qui est etc. C'est une bonne série. Je vous la recommande vivement. Toma les effets les acteurs l'histoire les épisodes vraiment مشوقين كتبغي غير تسعاود تفرج في l'épisode تاني. Je pense que Sabrina je l'avais signé en 2 jours. En 2 jours c'est Lisa. Parce que presque épisode c'est Lisa vraiment zouina. La troisième série اللي غادي نهضر لكم عليها المرة هي la série You. L'amour, c'est compliqué. Je peux te parler sérieusement? Tu choisis très mal tes amis. Je vois clair dans ton jeu. Je ne la laisserai pas se mettre en travers de nous. Des fois, on pourrait presque croire que t'es pas nette. T'es devenue dingue. Honnêtement, Beck, t'as de la chance que je sois là. Toutes les relations ont leurs obstacles à surmonter, non? La série You زوينة ساليتها je l'ai fini. كاين بزاف ناس عاوتاني ما غاديش تعجبهم parce que c'est une série qui sort un peu de l'ordinaire. De quoi ça parle? Déjà l'acteur principal هو اللي كان مثل في Gossip Girl دانا مفري هو اللي كيمثل عاوتاني في هاد لا سيري هادي. سي ان اكتور اللي زوين كيعجبني بزاف كيدخل ليا لخاطري وفريمون كيتقن الادوار ديالو. كيمثل ان فيت ان بسيكوبات واحد الحمق اللي كيشوف واحد البنت في الزنقه وكيبقى تابعها حتى كيتعرف عليها وهذا مهم كيدير دي تروك ان بو شلو بور لا كونكيرير ومهم واحد ليستوار اسي فشي شكل. سيري زوينه وعجبني نتفرج فيها باسكو كنشوفوا هاد لو كوتي اخر من لا بيرسوناليتي ديال واحد لي جون ومالوغوزمون كاين بزاف بحال هاد الناس هادو في المجتمع ديالنا. دونك فوالا انا عجبتني لا سيري يو. سي اون سيري كي اي اسي كي نقول لكم كي ديفيرون دو سكون فوا ديما مي لي زوينه و جو بونس كو غادي تعجبكم. Alors la quatrième série اللي غادي نهضر لكم عليها دابا هي Les Demoiselles du téléphone. En 1928, il y avait 2 milliards d'êtres humains sur Terre. Chacune avec ses propres rêves, ses propres espoirs et surtout ses propres soucis. La vie n'était facile pour personne. Mais elle l'était encore moins pour les femmes. Nous n'étions pas libres, mais nous rêvions de l'être. Les Demoiselles du téléphone, c'est une série اللي زوينة. Surtout pour le بنات du coup je pense que غادي تعجب البنات كثر. Alors de quoi ça parle? Tout simplement هاد la série هادي كطرا في الباسي 1920 بالضبط في اسبانيا في مدريد في الوقيته اللي كانوا بحرات اختاروا لي تليفون دوكو الاتصال لا كومونيكاسيون اكسيتيرا. وكان ديك الساعه خاص ضروري قبل ما دوز ان ابل ديريكت لون بيرسون كدوز باغ اون اوبيراتريس في هاد الشركه. ديك لوبيراتريس هي اللي كدوز لابيل ديك السيده وكتبقى لوبيراتريس بين لي دو كومونيكاسيون. دوكو لا سيري كامله كدور تقريبا في هاد الشركه هادي ديال لي زوبيراتريس و لي ما كايناش غير اون سول ولا ان سول بيرسوناج برينسيبال مي كاينين اربعه تاع لي زوبيراتريس اللي كيتلاقاو كل وحده بليستوار ديالها كل وحده بلونفيرونمون ديالها كل وحده مسكينه بمشاكلها اكسيتيرا. كيتجمعوا كيوليو ان جروب ايبر سودي حدا كتعاون الاخرى كيطراو لهم بزاف المشاكل بزاف تاع لي زيستوار بزاف تاع لي كونفلي بزاف تاع لي تروك زوينين. لا سيري فيها 3 سيزون ونهار ساليت لا 3 سيزون والله الا كنت علاش شويه غادي نبكي باسكو تالمو عجبتني و جو مسوي اتاشي لي بيرسوناج لواحد الدرجه. لي بيرسوناج سون ايبر اتاشون و جو بونس كو غادي تعجبكم هاد لا سيري. سيروا تفرجوا فيها وردوا لي الخبر اون كومونتير. لا 5e série اللي غادي نهضر لكم دابا عليها هي The Haunting of Hill House. هنا Est-ce que tu viendrais nous réveiller si on faisait un rêve comme ça? Pourtant, on n'est pas comme toutes les autres familles. On est différents. Parce qu'on a grandi là-bas. Hill House. Ta mère n'était pas folle. Pas plus que ta sœur, ton frère ou toi ne l'êtes. C'est cette maison.
série اللي جو سوي سور ما غاديش تعجب بزاف الناس وبزاف الناس ما عندهمش اقبال بزاف على هاد لي سيري باسكو سي اون سيري ديال لوغور تاع الخلعه سي اون سيري ايبوفونت سي اون سيري ديبوفونت انا تحماق على لي فيلم دورور اكسيتيرا ولكن هادي سي اون سيري ان فيت دورور لي سوفت لي ما فيهاش داكشي تاع الجنون بزاف وداكشي كتخلع ان بو غير حيتاش لومبيونس هكاك دايره مي او فون سي اون هيستوار لي واعره. The Haunting of Hill House ça part de واحد لا ميزون اللي سميتها هيل هاوس مشاو ليها واحد لا فامي لي باهم هما فيت سي دي اركيتكت كيشريو لي ميزون ils les retapent وكيعاودوا فيهم البيع دونك خداو داك لو شاتو ولا داك لو مانوار اللي سميتو هيل هاوس وسكنوا فيه بور لو ريتابيو باش يعاودوا فيه البيع سوف كو فاش سكنوا في ديك هيل هاوس سي ميزون كي اي hantée on va dire او كيطراو لهم عرام ديال تروك سمحوا لي بزاف الا كيتسمع شي صداع غير الريح اللي ما فريمون الريح بزاف وعندي البالكون وسديت واخا هكاك واخا كيتسمع الريح بغيت دونك جي ديزي كيطرا لهم بزاف تاع لي تروك ها اللي كيتسكن ها اللي كيشوف دي تروك ها اللي هذا ها اللي هذا اشاك فوا كاينين دي فلاش باك اللي كيوريونا هكا لقطات لا صغير في الاول ما كتفهموهاش بزاف ما كتفهموش شنو وقع كتقول وات ذا فاك شنو هذا الشيء كيفاش ولكن خاصكم فريمون تفرجوا من لو بروميير ايبيزود حتى لو ديرنيير ايبيزود باش تفهموا كلشي باسكو حتى لو ديرنيير ايبيزود عاد كنفهموا دي تروك طراو في لو بروميير ايبيزود دونك فوالا انا جادور هاد لي سيري هادي خصني نبقى نحط ديال لي ديتاي نبقى نفكر كيسالي ليبيزود كنت كتفكر مع راسك كتقول ياك ما هادي طرات على ود هادي ولا ياك ما هادي الى انجوندري هادي ولا بلاتي ياك ما هادي ما عندهاش علاقه بهادي وهذا فريمون سيري لي زوينه بزاف حتى هما لي بيرسوناج سون تري اتاشون المهم شوفوها باش ما نسبويليكم شوفوها ذا هانتين اوف هيل هاوس فريمون زوينه بزاف بون غادي نسالي بلا سيري اللي عاودت اللي هي لا سيري رين. England is still a threat. My sweet cousin Mary will suffer my wrath. You undermine Scotland's queen because Mary has the right to your throne. Elizabeth's real war is with me. I can't stand the fact that she draws a breath. Key lords have turned against her. I will help you, Mary, for as long as I can. I can't take on two queens. Scotland's queen will fall. Alors la série Reign parle d'une reine, la reine Marie. Les Candiouzettes, le roi François, c'est une série les oh my god, j'adore. Tout ce qui est Hatim, c'est une série les ça se passe c'est une reine, ça se passe dans un château, c'est historique. شحال حاجه فهاد تاع حريم السلطان. La reine Marie ملي كانت صغيره بحال جابوها لا فرانس بحال غادي تزوج بان روا qu'elle ne connaît pas tant que ça كتلقى مشاكل كيديروا دي كوبا في لا كور رويال ثاني عاوتاني داكشي تاع ان بو دو ماجي نوار ان بو دو سا هادي باغي يقتل هذا هادي باغي يقتل هذا هادي حريم تاع داك لو روا على وهادي على وهادي فريمون سيري زوينه و سي دي في tout à fait réel parce que ça raconte en fait l'histoire تاع لا رين ماري تاع بصح كيفاش مسكينه عانت في حياتها و كيفاش en fait elle a surmonté الرام تاع لي زيبروف. المهم شوفوا هاد لا سيري فريمون جو بونس غتعجبكم. اي فوالا كانت هذه هي لا ديرنيير سيري اللي غادي نهضر لكم عليها هاد المره باش ما نكثرش عليكم. نسمع هاد الفيديو تكون عجباتكم ما تنساوش قولوا لي عافاكم اون كومونتير شنو هما لي سيري اللي شفتوهم اللي ما ذكرتش اون فيديو اللي عجبوكم واللي افوتر افي يستاهلوا تفرج فيهم ما تبخلوش عليا باسكو فريمون دابا راني ساليت لي سيري ما عرفتش باقي فاش نتفرج. عافاكم عاونوني ما تنساوش تشجعوني بلي لايك ديالكم بلي كومونتير تابوناو للقناه الا مازال ما تابونيتوش ليها. نفد دي نورمال فيديو ونتلاقاو تري فيت ان شاء الله pour une nouvelle vidéo. Bye.